السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بوت كيدن سفية سورة سنلجية سنتے سنتے جو سوچوں گے فوراً پورا ہوگا. اللہ رب العالمين آپ کے بگڑے ہوئے کاموں کو فوراً بنا دے گا. وہ سورة مبارکہ اس طرح ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن الله على كل شيء قدير. اللهم إني ضعيف فقوني وإني ذليل فأعزني وإني فقير فاغنني. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات وعلى المسلمين والمسلمات. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا. اللهم لك الحمد كما أنت أهله فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله وافعل بنا ما أردت أهله فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المؤمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت.
سبحان الله وبحمده لا قوة إلا بالله، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا غني يا مغني يا فتاح، يا رزاق يا عليم يا حكيم يا قيوم، يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان. نفحني منك بنفحة خير تغنيني بها عمن سواك، إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، إنا فتحنا لك فتحا مبينا. نصر من الله وفتح قريب. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد، يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد، يا الله يا أحد يا واحد يا موجود، يا جواد يا باسط يا كريم يا وهاب، يا ذا الطول اكفني بحلالك عن حرامك، وأغضني بفضلك عما سواك، واحفظني بما حفظت به الذكر، وانصرني بما نصرت به الرسل، إنك على كل شيء قدير. يا ذا العزة التي لا ترام، والملك الذي لا يضام، يا من على نوره أركان عرشه، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني، إنك على كل شيء قدير. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم، تبارك الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ورب الأرضين وما بينهما، والحمد لله رب العالمين. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، وكفى بالله وليا، وكفى بالله نصيرا، وكفى بالله حسيبا، وكفى بالله وكيلا، وكفى بربك هاديا ونصيرا، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فسبحان الله حين تنصون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، ويحيي الأرض بعد موتها، وكذلك تخرجون. اللهم ارزقنا من فضلك، ولا تحرمنا رزقك، وبارك لنا فيما رزقتنا، واجعل غناءنا في أنفسنا، واجعل رغبتنا فيما عندك. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، وهو على كل شيء قدير. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما بارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إني أدعوك الله وأدعوك الرحمن وأدعوك البر الرحيم وأدعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم أن تغفر لي وترحمني. اللهم إني ضعيف فقوي في رضاك ضعفي وخذ إلى الخير بناصيتي واجعل الإسلام منتهى رضاك. اللهم إني ضعيف فقوني وإني ذليل فأعزني وإني فقير فأغنني يا أرحم الراحمين. الحمد لله على سابغ نعم الله. اللهم أنت خلقتني وأنت تغتيني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن الله على كل شيء قدير. اللهم إني أعوذ بك من الغم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم فاتر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة والشهادة رب كل شيء ومليكه أشهد أن لا إله إلا أنت. أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا وأجره إلى مسلم. يا واحد يا أحد يا واجد يا جواد انفحنا منك بنفحة خير إنك على كل شيء قدير. الله حفيظ لطيف قديم أزلي حي حي قيوم لا ينام ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث.
ألجأ بك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب الأرض ورب العرش الكريم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الأول والآخر والظاهر والباطن، بيده الخير يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. بسم الله على ديني ونفسي وبلدي وأهلي ومالي. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي خلقي وطيب لي كسبي وقنعني بما رزقتني ولا تذهب قلبي إلى شيء صرفته عني. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. الله حفيظ لطيف قديم أزلي حي قيوم، حي قيوم لا ينام. يا واحد يا أحد يا واجد يا جواد، يا جواد انفحنا منك بنفحة خير. إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم ارزقنا من فضلك ولا تحرمنا رزقك، وبارك لنا فيما رزقتنا، واجعل غناءنا في أنفسنا، واجعل رغبتنا فيما عندك. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة وذلة، وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. أستغفر الله. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ورسولك، وعلى المؤمنين والمؤمنات، وعلى المسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ورسولك، وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. الحمد لله على كل حال، أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه
ومن شر ما بعد. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المؤمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة حافظة رافعة، إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة، أصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين، على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين، يطوف عليهم ولدان مخلدون، بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون، وفاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون، جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما، وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب، وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا مموعة، وفرش مرفوعة، إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا، عربا ترابا لأصحاب اليمين، ثلة من الأولين وثلة من الآخرين، وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال، في سموم وحميم وظل من يحموم، وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء، وهو القوي العزيز. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري، وبارك لي فيما رزقتني. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. اللهم إني ضعيف فقوني، وإني ذليل فأعزني، وإني فقير فاغنني. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم ارزقنا من فضلك ولا تحرمنا رزقك، وبارك لنا فيما رزقتنا، واجعل غناءنا في أنفسنا، واجعل رغبتنا فيما عندك. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله،
أشهد أن الله على كل شيء قدير. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام. يا ربي اغفرني ذنوبي وانصرني على أعدائي واقض حاجتي في الدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. أستغفر الله. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. اللهم إني أعوذ بك من الذنوب تمنع إجابتك. اللهم إني أعوذ بك من الذنوب التي تمنع رزقك. اللهم إني أعوذ بك من الذنوب التي تحل النقم. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله أكبر كبيرا. وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله عدد الشفع والمتر. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد إنه هو البر الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
آمن الرسول بما أرسل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم أستغفر الله ربي وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا عزيز يا جبار يا متكبر فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله
لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم والقسوة والغفلة والعينة والذلة والذلة والمسكنة. وأعوذ بك من الفقر والكفر والفسوق والشقاق والنفاق والسمعة والرياء. وأعوذ بك من الصمم والبكم والجنون والجذام والبرط وسيء الأسقام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. لا حول ولا قوة إلا بالله. ولا منجا من الله إلا إليه. رب إني لما أرسلت إلي من خير فقير. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إني ضعيف فقو في رضاك ضعفي. وخذ إلى الخير بناصيتي واجعل الإسلام منتهى رضاك. اللهم إني ضعيف فقوني وإني ذليل فأعزني وإني فقير فأغنني يا أرحم الراحمين. الحمد لله على سابغ نعم الله. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم لك الحمد كما أنت أخلق. فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أخلق. وافعل بنا ما أنت أخلق. وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين. توكلت على الحي الذي لا يموت، الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي خلقي وطيب لي كسبي وقنعني بما رزقتني، ولا تذهب قلبي إلى شيء صرفته عني. بسم الله على ديني ونفسي وولدي وأهلي ومعني. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم اجعل أول هذا النهار صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاجا. أسألك خير الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. حسبي الله لما أهمني، اللهم إني أعوذ بك من الذنوب تمنع إجابتك، اللهم إني أعوذ بك من الذنوب التي تمنع رزقك، اللهم إني أعوذ بك من الذنوب التي تحل النقم، اللهم إني أدعوك الله وأدعوك الرحمن وأدعوك البر الرحيم وأدعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم، أن تغفر لي وترحمني. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم اجعل لي نورا في قبري. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم اغفر لي وارحمني. سبحان الغني العظيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. فأقم وجهك للدين حنيفا. فطرة الله التي فطر الناس عليها. لا تبديل لخلق الله. ذلك الدين القيم. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. توكلت على الحي الذي لا يموت. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. وكبره تكبيرا. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. سبحان الله العظيم وبحمده. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أن تأخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم. حسبي الله لا إله إلا هو. إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن الله على كل شيء قدير. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. لا إله إلا أنت. سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد. حسبنا الله ونعم الوكيل. رب إني مغلوب فانتصر. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال.
اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير رحمن الدنيا والآخرة تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء ارحمني رحمة تغطونيني بها عن رحمة من سواك لا إله إلا الله الحي القيوم القائم على كل نفس بما كسبت اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام رب إني مغلوب فانتصر اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك استغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا رحيم يا رحمن يا جار المستجيرين يا ولي المؤمنين يا صاحب كل غريب لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم اغفر لي وارحمني سبحان الغني العظيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل يا وكيل يا كفيل وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم ارزقني سبحان الله وبحمده اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف علي كل غائبة بخير الحمد لله رب العالمين
إنا لله وإنا إليه راجعون. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم، إنك أنت السميع العليم. اللهم إني أعوذ بك من الغم والحزن، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا منجا من الله إلا إليه. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. سبحان الملك القدوس. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو، إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا باسط يا فتاح، يا حنان يا منان، يا حل المشكلات. رب يسر ولا تعسر، وتمم بالخير. يا حفيظ يا حفيظ، يا رقيب يا مجيب، يا الله يا الله، يا الله يا فتاح يا خالق، يا قابض يا مالك يا باسط، يا رزاق يا عليم، يا عليم يا حليم يا كريم، يا خالق يا بارئ يا مصور، يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكه الله وهو السميع العليم. يا ذا الجلال والإكرام، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا عزيز يا جبار يا متكبر، يا الله يا رحمن يا رحيم، دل ما لكم مستقيم، بحق إياك نعبد وإياك نستعين. ربي أدخلني مدخل صدق، وأخرجني مخرج صدق، واجعلني من لدنك سلطان، من لدنك سلطانا نصيرا. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا، وإليك أنبنا، وإليك المصير.